خير أنكم استمتعتم بهذه الرحلة. نشكركم وإلى اللقاء. Les épisodes تاع الصحراء هما اللي كانوا واعرين كاع. تورنينا في مي، تما سخانه في الصحراء. رحنا لتاغيت مع الاول، رحنا لتاغيت باش نتورنيو فيها. كي لحقنا لتاغيت ما كناش نستناو حاجة اللي هي ال vent de sable. تما في تاغيت كان ال vent de sable، donc fallait ناخدو décision sur place باش نبدلو lieu. Donc خممنا l'équipe، تفاهمنا كاع كيف كيف، خدينا une décision اللي هي نبدلو بلاصة ونروحو لتيميمون. رحنا في ال car، ضربنا 10 سوايع في ال car، ضربنا 10 سوايع في ال car مع ال vent de sable، mais الحمد لله تما جازت bien. Donc جازت bien، و surtout نقول لهم يعطيكم الصحة les comédiens الربعه اللي كانوا معنا في الصحراء، parce que ما تقلقوش وفهموا فهموا la situation. Donc رحنا لتيميمون، غدوه من داك تكلنا على ربي. رحت نوضتهم انا كاع بالواحد، هذه لازم نقولها ولازم تجوز هذه. نوضتهم بالواحد على 5 تاع الصباح، نوضتهم، دقدق في البيبان ونفتح البيبان ونوض فيهم باش مع الاخر ناضوا على 6، ما نوضوش على 5. ما logiquement تلفت منا، راهم هربوا هما وانت الباب ما تفتحش تهرب، فهمت كيفاه؟ هم هربوا، ما حبش تفتح الباب، ما حبش تفتح الباب. بات بات بات، نزل نزل. يا شوف انا خاطيني، انا خاطيني. نزل نزل. راك تلف لك، فهمت؟ émission رفضناهم منا parce que ما عباكش كاع واش صار نتايا. كريم غزالي تاع تلفزيون معانا يا شيخ. تلفزيون. ما كي يقلع هذا، قلع يجري موراك، دير حاجة، فهمتني؟ Donc في الصحراء ال tournage فاش صعيب، c'est que لازم نتورنيو من 7 حتى ل10، من 7 حتى ل10 ومن 5 حتى ل7 تاع العشيه، parce que الوقت هذاك تاع القايله نموتوا بالعيا. D'ailleurs même اللي يدير في ال making of هذا تنصرع عندنا، كاينو ما واحد التصويره يحب يديرها كان في السبيطار مصروع بيلطاك، كان مصروع في السبيطار، مرض تماك. Donc عيينا بزاف في الصحراء. الحمد لله c'était pour la bonne cause وباش نجوزو un produit شباب اللي كيما على بالكم فيها un message très très important. الصحراء ال concept c'était تاع مهربين، يعني نحطوا ال comédien تاعنا زعما يكون في طوموبيل normal comme si émission، ومن بعد يركب مع مهربين، comme par hasard يركب مع مهربين يكونوا جايزين في الصحراء. كي يركب مع هذوك المهربين يقلعوا موراهم الشرطة، اللي انا زعما كنت نخدم معاهم، نجريو موراهم ونبراكيوهم، هما يهربوا، لاخر الباب ما تفتحش وحنا نتقبضوا عليهم ويبداو يبكوا ويتمرغوا في الارض، ومن بعد نقول لهم بلي caméra cachée. الهادي اللي يلعب top top top، كيما بدا يرعش هكذاك ويعيط منا، على بالي بلي الناس même كيشوفوها راح يغيظهم. خاطينا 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 خويا، نزل تعملوا التهريب. خاطينا خويا والله غير حنا تاع التلفزيون. شكون اللي هرب؟ والله ما نعرفوهم، حنا تاع التلفزيون. تعمل التهريب؟ لا لا والله ما كان. Mais bon هذه هي تمثيل، et لعب son rôle parfaitement. كاين رضوان جعواني كي كان يتورني ما حبش يحبس من الضحك، تما قاعد غير يضحك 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 يضحك. يا عمو ما تضحكش يا رضوان الله يسجيك. ولا ما نقدر ندير غير يا زوي. واي واي هذا tamponage راه يزعق علينا. باش نفهمك غير ما تشوفوش هكذا toute la séquence هو يضحك. رضوان. حتى طلعت معاه في la malle وقعدت نديريجي فيه، نفهم فيه يا رضوان هاي اللي كاش دير، هاي اللي كاش دير، باش جبناها بالسيف. شوف هيا روح go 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 go. لا لا ما تهدرش ب la voix تاعك، هدر اخويا. شكون هادو؟ شكون؟ عاود اكسيون. شكون هادو؟ وين شكون؟ شكون هادو يا درتي confiance من هذاك بالله. كاين رياض بن عمر، رياض بن عمر قلت له لازم تصوتي من الثقة، لازم تصوتي من الثقة باش تجي اكسيون شابه. رياض بن عمر صوته من الثقة، تكركر في الارض، بومبا طايحة ندارهم كامل. يعطيه الصحة، malgré c'est pas un comédien، c'est un animateur، mais يلعب parfaitement ال rôle تاعو. كان خايف، كان يلعب خايف مع الاول، كان يرجل شوية مع الشوفور، ومن بعد قلت له بلي ما تقدرش ترجل parce que انا نتورنيو et c'était supposé تخاف. donc سمع وكيما كان الحال لعبها وجات هايلة، يعطيه الصحة ثاني. وهكذا مشاهدينا في قلب الصحراء كانت التجربة تاع رياض بن عمر. مرحبا بك في الوعره، رانا fin tournage. مرحبا بك ريم. دوكا ما نقولوش في الوعره، انت راح تقول لهم كيفاش كانت l'expérience تاع الوعره. نقول لكم برك ça m'a fait un très grand plaisir لاني شاركت معكم في هذا l'équipe، في هذا البرنامج اللي هو الوعره، وانتم صح كنتوا équipe vraiment واعرة. بالك كانت هذه هي اكثر حلقة اللي فيها صعوبات، يعني تحدينا الطقس و درجة الحرارة المرتفعة. دوكا ندوبوا في الصحراء وال vent sable وكيما انا راح يدوب هاد الاوسكار mais bon. صح انت بكيت؟ ما بكيتش لا، انا تقمصت الشخصية، راكم بديتوا لي الاوسكار يا خويا، ما عشت الدور تاعي. قلت لك caméra cachée كيش قلت لي؟ هذيك لازمك تحصي رضوان اللي نوجهوا له تحية. رضوان ارواح ارواح اجري. سلام رضوان. دور هكذا الكاميرا وتبدا تلعب رياض بن عمر ولا لا عندك الحق، تم خليك تم. زعما كنت روحي شوف هكذا انا كنت روح خاف الشمس داتني داب. رياض بن عمر حكمناك بالواعره. شمسو شمسو شمسو. تحية ثاني للناس تيميمون، نسلموا عليهم بزاف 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 parce que عاونونا بزاف، والشوفير مصطفى يعطيك الصحة parce que قلبها ب les zigzags تاعو، ونقول لهم merci beaucoup ناس تيميمون وناس الصحراء كامل. بعد التحية والسلام رانا في الصحراء، سموها صحراء، عارفوا شو اسمه؟ صحراء قاحلة.